سأقول لك شيئا يستحق التأمل. الفرج قادم. هذه الجملة أحيانا تفهم بطريقة سطحية، نضعها على الجرح ونمشي دون أن نفهم ما وراءها. قالها لك أهلك في لحظة انهيارك، قالها لك الشيخ بعد الدرس، قرأتها مكتوبة على جدران التواصل الاجتماعي، وفي كل مرة سمعتها وابتسمت، ثم عدت إلى نفس الثقل. لماذا؟ لأن هناك فرقا جوهريا لم يشرح لك كاملا. الفرج ليس مجرد وعد سمعته، هو سنة تفهمها. والفرق بين الاثنين: الوعد تنتظره من الخارج، السنة تتحرك معها من الداخل. هذا المقطع ليس لتشعر بتحسن لدقائق ثم تعود إلى حالك. هذا المقطع لتفهم كيف تعمل هذه السنة وكيف تكون أهلا لها. نحن نعيش في كون لا يعمل بالفوضى. الشمس تشرق كل يوم من المشرق، ليس صدفة. الجنين يكتمل في رحم أمه 9 أشهر، ليس صدفة. الربيع يعقب الشتاء دائما، ليس صدفة. هذه سنن، قوانين ثابتة أودعها الله في هذا الكون، لا تتبدل ولا تحابي أحدا. وكما أن لله سننا في الطبيعة، فإن لله سننا في حياة البشر، في الحزن، في الضيق، في الشدة. ومن أعظم هذه السنن سنة الفرج بعد الشدة. وقد ذكر أهل العلم في قوله تعالى: فإن مع العسر يسرا، أن في الآية بشارة عظيمة بتكرار اليسير، لأن العسر جاء معرفا، والأعراف تفيد التحديد والتقييد، واليسر جاء منكرا ومتكرر، وفي ذلك إيماء إلى سعة الفرج وتنوعه. لكن توقف هنا معي، لأن في الآية كلمة واحدة كثيرا ما تمر دون تأمل. تخيل شمعة في غرفة مضاءة، لن تراها ولن تشعر بدفئها ولن تلتفت إليها. أطفئ ضوء الغرفة وستكون هي كل ما ترى. هذا هو الفرج، لم يغب عنك يوما، لكنه لا يظهر بكامل قوته إلا حين يشتد الظلام. فإن مع العسر يسرا. كلمة مع لم تقل جاء بعده، لم تقل انتظره، قالت هو هنا معك الآن، في نفس اللحظة التي تظن فيها أنك وحدك. وأن وعد الله الحق لا يتخلف. دعني أريك كيف تعمل هذه السنة، لأنها لا تعمل كما تظن. أن تتوقع الفرج هكذا: ضيق، ثم فجأة راحة تامة. لكن الله يصنع الفرج في أحيان كثيرة بطريقة مختلفة. يوسف عليه السلام لم يخرج من البئر مباشرة إلى العرش، خرج من البئر إلى العبودية، ومن العبودية إلى السجن، ومن السجن إلى تفسير الأحلام، ومن تفسير الأحلام إلى عزيز مصر. كم مرحلة بدت كأنها نهاية، وكانت في الحقيقة ممرا. وأيوب عليه السلام مكث سنوات وجسده يتآكل، وفي أحلك اللحظات دعا، لكن دعاءه لم يكن صراخا ولا احتجاجا، كان في غاية الأدب مع الله. إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. لم يطلب طريقة بعينها، لم يشترط موعدا، لم يحدد الكيفية، فقط أخبر الله بحاله وترك الأمر لحكمته ورحمته، وجاء الفرج بإذن الله. وهنا درس عميق: الفرج لا يأتي حين تحدد أنت طريقته، الفرج يأتي حين تسلم أنت أمرك لمن يعلم ما لا تعلم. لماذا يتأخر الفرج؟ هذا هو السؤال الحقيقي الذي في قلبك.
لست غاضبا من الضيق فقط، أنت محتار من التأخير. لماذا يتأخر الفرج أحيانا حتى يكاد صاحبه ييأس؟ أرشدنا الله إلى جواب عميق في قوله تعالى: حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا. انتبه جيدا، لم يقل جاء النصر رغم اليأس، قال جاء النصر عند اليأس، عند أشد نقطة ضعف، عند آخر لحظة صعود. والله أعلم بحكمة ذلك، لكن مما يظهر لنا أن الفرج في تلك اللحظة يصنع في القلب شيئا لا يصنعه في أي وقت آخر، يصنع يقينا راسخا لا يزعزع. الإنسان الذي جاءه الفرج وهو في قمة قوته قد يغفل عن المنعم، لكن الإنسان الذي جاءه الفرج وهو مكسور لا حول له ولا قوة يعرف تماما من أين جاء، ويعيش بقية عمره على يقين لا يهزه شيء. التأخير ليس إهمالا، التأخير حكمة من عند العليم الخبير. هنا يجب أن أكون صريحا معك، الفرج سنة إلهية، لكن السنن لها أسباب تعين على تحقيقها بإذن الله. الأرض تنبت لكن بالبذرة والسقي، النجاح يأتي لكن بالسعي والثبات. وسنة الفرج لها 3 أسباب عظيمة. الأول الصدق في الدعاء، ليس الدعاء الذي يقوله اللسان وحده، بل الدعاء الذي يخرج من قلب موقن أن من يسمعه قادر على كل شيء، وأن خزائنه لا تنفذ. الثاني الأخذ بالأسباب مع التوكل، التوكل لا يعني الجلوس وانتظار الفرج يطرق بابك. موسى عليه السلام وقف أمام البحر، والبحر أمامه والعدو خلفه، وأوحى الله إليه أن اضرب بعصاك البحر. تحرك أولا ثم انفلق البحر بأمر الله. الثالث إحسان الظن بالله، وهذا من أجلها وأصعبها، أن يقول القلب لا اللسان فقط ربي يدبر لي ما هو خير مما أتمنى، وهو أرحم بي من نفسي، حتى وأنت لا ترى شيئا، حتى وكل الأبواب مغلقة، حتى وأنت لا تفهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه: أنا عند ظن عبدي بي، فكن حسن الظن وادع وأنت موقن بالإجابة. أعرف رجلا فقد عمله وعمره 45 عاما، 3 سنوات يطرق الأبواب، 3 سنوات الإجابة دائما لا. في إحدى الليالي كتب في ورقة صغيرة: لم يبقى شيء، وضعها في الدرج وأطفأ الضوء. وفي الصباح جاءه اتصال من شخص نسيه منذ 10 سنوات، عرض عليه ما لم يكن يحلم به. لا أجزم بتفسير قدر الله في هذه القصة، لكنها قد تكون من الابتلاءات التي أعقبها الله فرجا، وتذكرني بقوله تعالى: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. 3 سنوات من الرفض كانت ربما إعدادا لما لم يكن يستطيع تحمله قبلها. أريد أن أقول لك شيئا أخيرا: الفرج الذي تنتظره ربما هو أكبر مما تتخيل، أو ربما هو مختلف في شكله عما تتصور، والله وحده يعلم ما هو خير لك. لكن ما نعلمه يقينا أن الله لا يضيع صبر الصابرين، وأن وعده الحق لا يتخلف. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. أنت الآن في مرحلة البناء، وكل يوم تصبر فيه محتسبا هو يوم ترفع فيه درجتك عند الله. لا تستعجل الخروج من هذه المرحلة، فإن من خرج منها صامدا محتسبا خرج وهو أقرب إلى الله مما كان. إن مع العسر يسرا، الفرج ليس صدفة،
الفرج سنة من سنن الله، وأسأل الله أن يجعلك من أهلها.